من هنا، من فجاج وأودية وشعاب تروت بصدى القرآن، وأقلت دارسيه ودارساته، وتزينت بأصوات مرتليه ومرتلاته. في صحبة القرآن خير، نحياه كي نحيا بخير، ولنا من الأسماء خير، وعلى المسمى نلتقي. نور نرى بسنائه، نبع نغاث بمائه، ونفيد من أفيائه، نمضي بدرب شيقي. خير وتبتسم الثغور، خير وتنشرح الصدور، خير ويشرق كل نور. زرع يسر القاطفة، يتلى ويبقى وارفا، لنرى القلوب مصاحفا تروي الحياة وترتقي، حتى إذا الضوء اكتمل حفظا وفهما